عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعمل بعضنا مصلي علوش بطريقة بسيطة وسهلة برشا، يجيكم اللحم طيب زبدة وفاوح بن عالميا، ودكم ولا نشهيكم. للتوفيح المصلي باش نستحقوا نصف كاس كبير زيت زيتونه والا زيت نباتي المتوفر عندكم، باش نفوحوه بمغرفه صغيرة ملح، والملح يبقى ديما حسب الذوق، نصف مغرفه صغيرة فلفل احمر، ربع مغرفه صغيرة فلفل اكحل، ومغرفه صغيرة كركم، وباش نزيدوا عليهم نصف كاس كبير ماء بارد. بعد ما زدت المكونات الكل باش نخلطها مع بعضها بالكدا بالكدا باش هكاك الفاحات تدخل في بعضها، ومن بعد اللحم والخضره يتفوحوا لي بالباهي. من بعد ما المكونات الكل تخلط مع بعضها بالباهي وتاكدت باللي الفاحة دخل في بعضه، باش نزيد الطرف نتاع اللحم. ملاحظة مهمة برشا، الكمية اللي عطيتها لكم راهي تصلح ل8 اشخاص، donc الوصفة هذه وصفه المصلي هذه راهي ل8 اشخاص. اذا باش تعملوا كمية ما اقل يلزمكم تنقصوا من الكميات الكل. بعد ما تاكدت باللي اللحم تفوح بالباهي، باش نزيدوا له 6 كعبات بطاطا يكونوا مقسومين على 2، 6 كعبات طماطم يكونوا مقسومين على 2، كعبتين بصل يكونوا مقصوصين شرائح. انا الحقيقة راني نسيتهم لكن من بعد راني زدتهم، وبالطبيعه اذا انتم عندكم خضرة اخرى تحبوا تزيدوها تنجموا تضيفوها للمصلي، اعملوا كيف ما تحبوا وكيف ما تشتوا. ملاحظة صغيرة، انا في المصلي العلوش راني ما نحطش لا تابل ولا ثوم، وانتم بالطبيعة اذا مستنسين تحطوا التابل والثوم تنجموا تضيفوهم، لكم الاختيار. من بعد ما المكونات الكل تفوحت بالباهي، باش ناخذ طنجره فخار والا طبق فخار المتوفر عندكم، وباش نحط فيه الكمية الكل نتاع اللحم. donc نحطوا la première couche هي تبدا الكل اللحم، وبعد باش نزيدوا عليهم شوية اكليل اخضر، واذا مش متوفر عندكم الاكليل الاخضر بالطبيعة تنجموا تستعملوا الاكليل الشايح، اما بالحقره وبالاكليل الاخضر يفوح خير من الاكليل الشايح. ومن بعد باش نزيدوا له الخضرة وبقية الصوص، وباش نغطيو عليه بال papier cuisson، ومن بعد بالغطاء نتاعهم، وندخلوه يطيب في four سخون على 200 درجه لمدة ساعتين كاملين. donc نغطيو عليه ونطيبوه في four سخون من قبل على 200 درجه لمدة ساعتين كاملين. من بعد ساعتين من زمان المصلي نتاعي طاب كيف ما تشوفوا، على قد ما نحكي لكم على الريحة وعلى البنه وشوية، بالحق جا مصلي فاوح وبنين يعمل 66 كيف ما تشوفوا. البطاطا طابت في حقها وما تهرتش، اللحم طاب زبدة يذوب ذوبان في الفم، بالحق جا بنين فاوح نودكم ولا نشهيكم. جربوها المصلي هذا باللفحات اللي عطيتهم لكم وبالطريقه هذه، وتفكروني ما كومش باش تندموا. ما تنسوش بالطبيعة القرين فلفل ورشه المعدنوس والبصل الاحمر باش يزيدوه بنه على بنه. شوفوا لي هيك البنه وشوفوا لي اللحم كيفاش طايب زبدة يذوب ذوبان في الفم. ما تنسوش باش تشجعوني ب les j'aime et les commentaires وتعملوا partage الفيديو. تو بقى لكم باش نقول لكم بالسلامة.